داخله دخلت ليكم باش بعد باش نوريكم المساند الرسمي. المهم مبروك عيدكم، تدخل عليكم الصحة والسلامه باش ما كتمناو يا ربي. عرفتوا الحطه كيفاش حاطه التليفون، الا طاح شخشخ رحم الله. على العموم، اول عيد ليا من بعد 14 عام، اول عيد ليا في الامارات. فكنعيد دائما في المغرب. هذا العام ما كتبش مع ولدي مسكين، تهرس ليا في المدرسه، في الرياضة تهرس ليا من يديه وداير القبصه، ما قدرش ننزل المغرب. ما علينا، فانا عايشه معكم الاجواء، اجواء بر، جاتني اجواء بحال غادا ندير باربيكيو في البر. على العموم نحاول نسرطها. المهم البنات، كي جاتكم كشختي؟ كي جاتكم كشختي؟ خاصنا نحاول مولفه نغسل لماما الكرشه ونعاونها في الرجلين، هي تشوط في الراس ونعاونها في الرجلين. ايوا ما كتبش كرطيه ما تكره الاجواء، والله حتى غزاله. المهم البنات، انا غنوريكم شنو وجدت وشنو شريت. المهم على قدي، لان حنا الصراحة راجلي ما كياكلش اللحم وولدي ما كياكلش اللحم. احمد الا بغى ياكل كياكلو مرة واحدة في السيمانه، فما نقدرش نشري بزاف ونشدو نحطو في الفريزر، فشريت على قدي. ياكل البنات بس قدك يواتيك. يلا let's go، تعالوا تشوفوا معايا الاجواء. بنات، هادشي اللي وجدت. هنايا البصله ومطيشه درتهم باش يتشواو، ودرت هاد الشلاضه ديال الخيار ومطيشه بالخل، وهنايا غادي ندير ديال الباربره كتسلق، الباربه بال maïs الذره. ايوا وهنايا راني كان هادشي جامد، ما بغيتش نرقدو البارح، لان واحد المرة شنو وقع ليا البنات، رقدته بليلة مع البصله، ولا ما نقولش لكم واحد الريحة ما قدرناش عليه، تلاح كامل. فانا وليت في وقت الوقت بوقته. صافي، دابا راه جبدتو، راه داب، هانتوما كما كتشوفوا. دابا غادي نصايب هادي راه درتها لراسي، مع كتشوفوا صوتي راني مريضه، ما نقدرش نمشي للصالون نبقى شاده الصف، هذا مكان. فدرت راسي خربقتها مع البنات في الانستغرام، ماتوا بالضحك. ما علينا، قلت لكم البنات غادي ندير البصله والربيع، الكمون، البزار والملحه، شوية الزيت، شوية شوية البنات، ما تقويوش، باش كتجي ديك النسمه، ديك اللذه، كيجي زوين بزيت العود. ما بغيتيش ما ديري زيت العود، ديري اختي غير الكمون، البزار، الكمون، البزار، الملحه، صافي، والبصله والربيع فقط لا غير. هيا البصله غنطحنها مع الربيع. ها هي الكبده حتى هي كتذوب. المهم حاشاكم، وانتم معايا حتى نوجد هادشي ونخرجوا نشويوه. يلا خليكم معايا ما تزابيوش، وعيدكم مرة ثانية مبارك سعيد، ويدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو يا ربي. لكم احمد بعدا كاين، راه تسنى الجو يبرد ورتب ليا برا. هانتوما شوف، دا ليا قاعدة خاصة غير ماما وبابا والله وتكمل الفرحه. كون كانت ماما وبابا نذبح الصراحه، ولكن ما كايناش ماما وبابا، ما يمكنش غادي نذبح. المهم بركة زوينه، راه وجد ليا الشوايه، كلشي واجد. صافي، دابا غادي نخرج داكشي ونبدا نشوي ان شاء الله، وانتم معايا البنات. المهم حاولت انني نقل لكم غير شوية الاجواء كيفاش كدوز، واخا انا راه اول مرة معاكم غادي ندوزها. يلا بيزوات. المهم البنات، انا درت هنا بصله ودرت الربيع ودرت معلقه ديال الخل ودرت معلقه ديال الزيت العود، الكمون، الملحه، البزار فقط. كنخلطهم مع بعضياتهم، ما كنديرش كل حاجة بوحدها، باش عرفتي كتطلع منين كطحنوا مع بعضياتهم كتطلع واحد النسمه خطيرة والله البنات. صافي ما نزيدش كتر. شوفوا دابا راه جاني انا صافي طحن مزيان بركه. صافي، دابا غنمشي نشرمل القطبان وندير هاد الخلطة حتى في الكفتة ونصايب الكفتة على شكل اصابع. بنات، انا غسلت القطبان وغسلت الكبده. اللي غتقول لي ما كتغسلش، اختي انا كنغسلهم، كذب عليك كذاب. انا ملي كنشوف الدبان كيحط هكاك وبعض المرات كيخلي البيض ديالو، صافي ما كذبش عليك، اي حاجة وليت كنجيبها ديال اللحم كنغسلها عاد باش كنديرها في الثلاجة. كفته كون كانت تغسلت هي كون غسلتها والله. مالينا، ما تديوش على صوتي. المهم البنات، هاد الخلطة غناخذ منها النص اللي غنديرو في القطبان والنص اللي غنخدمو في الكفتة. صافي البنات، يلا هادو غنخليهم حتى نخرج على برا ونصايبهم. دابا نوريكم شحمتي كي خرجت. الناس، كما كتشوفوا، صافي كلشي وجد، الخبز كلشي جاهز، تغسل كلشي، تنقى كلشي، دارت الخلطات. دابا اش كاين؟ فوق الشوايه. يلا نخرجوا، let's go. ها انتم البنات كي خرجت دوارتي، انتم كي خرجت دوارتكم. صافي. انا حداكتي حبست في هاد الشحمه، مولف بابا كيصايبها وكيعطيني غير كنعمر انا في الزلاق. عرفتي دابا خديت المسؤوليه، راه ما عرفت والو، وحق الله ما عرفت واش داكشي جا هو هداك ولا ما جاش هو هداك. المهم قبلوا عليا وصافي. يا التكبيرات البنات، يلا درت جوج زلالك. لله الحمد. المهم انا راه غاده، راه كانت معايا ماما وبابا، وحق الله الاجواء راني خالقاها، ولكن راني ما عارفه ندير والو يا البنات في هذا الشيء. المهم انا كنحاول. كي جاوكم؟ جاب الله راجلي ماشي مغربي، كون بقى يضحك عليا. الى هنا بنات تنتهي رحلتنا. صافي خلصنا الشوا، كنديرو في الالومنيوم الشوا. احمد خلاه محلول عاد دابا، ما فهمتش، حط الكفتة وخلاه محلول. ضروري من ضاربه ضروري. الوليدات مأيدبين جالسين، ما سووا لا مشاكل ولا شيء. ايوا درت بريريد ديال اتاي. ايوا هذه قعدتنا البنات، نتمنى ان تكون عجبكم هاد. هاي، قولوا سلام بنات، انا احبكم وايد. يلا قولوا مع السلامه.